بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على النبي محمد وعلى اصحابه واتباعه اجمعين. صلوا عليه يا البنات. دائما نبداو اي خدمة تاعنا بالصلاة والسلام على النبي. السلام عليكم. وصفه جديدة على القناة، نواصلوا في تحضيرات والتجهيزات سيدنا رمضان. نجربوا التحليات هكا قبل سيدنا رمضان باش ماشي نهار رمضان نجربوا، نهار رمضان نكونوا اكيدين من النتيجة. والان جربت لكم واحد التحلية يا البنات، روعه هايلة هايلة، ولادتي عجبتهم بزاف. انا عندي تحلية واحدة فقط اللي نحبها، من بعد نقول لكم عليها. بصح تعرفوا في رمضان الاولاد يحبوا يجربوا هكذا كل يوم نوعي لهم في التحليات. التحلية تاع اليوم سهلة ايضا اقتصادية، تقدري تنحي فيها، تقدري تزيدي فيها، تقدري تغيري فيها، ديريها كما تحبي. المهم انا نعطيك الفكرة وانتي ديري كما انا ديت الفكرة من اليوتيوب وبدلت وغيرت على حساب واش عندي في البيت، على حساب الشيء اللي نقدر عليه. قبل ما نبداو في التحلية نشكركم بزاف بزاف بزاف، يكتبوا لي التعليقات ويقولوا لي جربنا الوصفة تاعك ونجحت لنا. نحب نقول لكم ما ديروليش تعليقات في الفيسبوك لاني راني ننشر في الفيسبوك. روحوا ديروا لي التعليقات لهنا في القناة باش ايضا صحاب اليوتيوب يشوفوا التعليقات نتاعكم ويشوفوا باللي الوصفة تانيك باش يتشجعوا ويجربوا الوصفة. نقول لكم شكرا شكرا، جزاكم الله كل خير. هذاك ال j'aime اللي ديروه يحفزني ويزيد يقول لي باللي راكم تتبعوا، راكم تشوفوا الوصفة وراهي تعجبكم. واذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش ديروا j'aime وديروا اشتراك. ونبداو نقولوا بسم الله. خدي كاسرونه بنتي، خدي اي حاجة اللي طيبي فيها الكريمات نتاعك. انا ديت كاسرونه هذه اللي نفيضوا فيها الحليب، درت فيها الكاس، كاس هذا تاع 220 ملي، كاس حليب، حليب تاع شكاير ولا الحليب اللي عندك اللي تاع لحظة ولا اي حليب. المهم كاس حليب، كاس حليب نديرو كاس حليب ونديرو مغرفه تاع السكر. والسكر هنا دائما نقول لكم في التحليات على حساب الذوق. هنا راكم تشوفوا اني زدت مغرفه، حسيت باللي مش تكفي لاني حندير فيها الكاكاو. donc درت كاس حليب، زوج مغارف سكر وزوج مغارف تاع كاكاو، لا استغفر الله يا ربي، مغرفه تاع كاكاو، الكاكاو يكون بنين هذاك المليح، ومغرفه تاع فرينه ومغرفه تاع مايزينا. المغارف تاع المايزينا والمغرفه يكونوا تاع قهوة باش ما تجيناش هكاك، ما تجيناش من بعد جامدة بزاف. نصيروهم كيما قلت. نعاودو كاس حليب، زوج مغارف سكر، مغرفه صغيرة تاع قهوة مايزينا ولا فرينه، ومغرفه قلنا مغرفه تاع قهوة فرينه ومغرفه تاع قهوة مايزينا، ولا حبيتي ديري مغرفه كبيرة يا مايزينا يا فرينه. ان شاء الله تكونوا عجبتوني، ما كركبتكمش بزاف وما خلطت لكمش ريسانكم. ديروهم فوق النار. ومغرفه تاع كاكاو يكون هذاك البني الحامق اللي فيه ذوق الشوكولا، يجي بنين بنين. نحركو فوق النار هكذاك، وبعد ما نكملو نزيدو ربع تاع شوكولا، تاع الشوكولا اللي عندك. اذا كانت عندك شوكولا طيل زيدي ديري هذاك الشوكولا تاع tartiner، ولا ما عندكش ربع الشوكولا تاع 100 غرام، الربع يعني قسميها على 4 وخذي منها الربع. فرغي الكريمة تاعك يا لاله في طبسي هكذاك، وغطيها هذاك اللي اسمه papier film ولا كيس بلاستيكي غذائي، يكون غذائي، غطيها هكذاك وخليها تبرد. لازم تكون en contact، يعني ما تخليش الهواء يدخل لك، وخليها تبرد بجيه. نروحوا يا لاله نحضروا الكريمة الثانية اللي هي نفس المقادير. كاس حليب، جيبي الكاسرونه تاعك، انا هذيك بالخف غسلتها، نفس الكاسرونه غسلتها بالخف من الاخر ال goût تاع الشوكولا، ودرت لها كاس تاع حليب، ودرت لها ايضا مغرف. هنايا درت مغرف تاع سكر، راكم شفتوا ماشي زوج مغارف كما الاولى لان هذه ما فيهاش الكاكاو. ودرت لها مغرفه تاع نشا، مغرفه كبيرة تاع نشا. هنا ما درتش، ما خلطتش فرينه ونشا، درت مغرفه تاع نشا. وانتي قلت لك ديري واش تحبي ديريها قياس، كاس مغرف مغرف. وخلطنا يعني كاس حليب، مغرفه تاع سكر، ولا حبيتي روحي حتى لزوج مغارف تاع سكر، ومغرفه تاع نشا، ولا ما حبيتيش نشا ديري مغرفه تاع اكل تاع فرينه فوق النار يا لاله. روحي خلطي فوق النار حتى تتحصلي على كريمة هذه. والان جيبي l'arôme اللي عندك، انا كان عندي l'arôme تاع البنان، ما عندكش ديري ال vanille، ما عندكش ديري اي arôme، حبه قارص وسكرفشيها. انا كان عندي هذا البنان، علاه؟ لانه حيعطي لي اللون، شوفوا حيعطيني اللون ويعطيني ذوق شباب، وراهم رخاص يتباعوا ب10,000 هكا نظن. وزيدي يا لاله فرغيها في طبسي هكذاك، في طبسي هذاك الابيض شفتو. هذاك خاطش ما خلطتش مليح في الكاسرونه، انت خلطي مليح، ما ديريش كيما انا، خلطي مليح، فرغيها في طبسي، نفس الشيء غطيها بكيس بلاستيكي ولا papier film en contact، يعني ما تخليش خلاص الهواء يوازي، وخليها بجيه تبرد. هام عندك زوج تاع كريمات، وروحي يا لاله حضري ال crème chantilly تاعك. هذه الطبقة حنديروها الطبقة الثالثة. انا الان هذه الفيديو سبقني، هذه راني ندير في ال crème chantilly. دوك ما كاش من ما يعرفش يطلع crème chantilly، نوريكم كيف نطلعوها. هذه crème chantilly راني ندير فيها في la poche، هادو اللي يديروا ب1000، تشري منهم وخبي، كي تحتاجيها كي تجبدي يعاونوك في الخدمة. هانا لا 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 جبنا الطبسي تاعنا ودرنا كاس ناقص ربع حليب، هذاك الكاس ناقص ربع تاع حليب يكون بارد بارد، جبدته من ال congélateur ماشي الفريجيدير، من ال congélateur. نفس العبر تاع ال crème chantilly. ال crème chantilly البنات هذه مليحة مليحة ممتازة، لكن ساعات نطيح في وحده ما تطلعش ماشي مليح، نقصي من ال liquide، يعني في عود ديري نفس الحجم، لا لا نقصي، ديري الحجم تاع الحليب يكون اقل من تاع ال crème chantilly. لكن كي يكون عندك كريمة مليحة ديري نفس القياس. وهذه كانت مليحة، من بعد نزيد نجيب منها. طلعيها بال batteur، ضربي، تطلع ما تاخذش خلاص الوقت وتطلع. شوفوا ما داتليش خلاص الوقت وطلعت la crème هذه la crème chantilly. وديريها في la poche à douille تاعك هكذاك. la poche à douille تاعك لا عندك كاش حاجة هكاك مزركشه، هادوك اللي خرجوا les dessins كيما هذه ديريها، ما عندكش ماشي مشكل. نرجعوا لي البنات، نرجعوا الكريمة الثانية تاعنا اللي حضرناها هذه بعد ما بردت لنا، بردت مليح هكذا، درناها في باسينه ولا ليان ولا récipient اللي عندك اللي حتخلطي فيه، ما تكثريش عليك بزاف الماعن. زدنا عليها زوج مغارف تاع شونتيي ممسوحين وزوج مغارف ممسوحين، وطلعناها كريمة. هاي ليك جبنا ال batteur، تقدري اذا تخدمي بيديك مليح تساعدك، طلعيها غير بال batteur هذاك ال fouet manuel. انا طلعتها بال batteur هكذاك في الساعة تطلع كلش باردة وفي بارد، هاي باردة مع la crème chantilly هكاك تعطينا كريمة. شوفوا شكل كريمي. وانت نجيب poche à douille هادو، نديرها في poche à douille ونخليها، نجبدها ونخليها de côté. نروح نجيب الطبسي الثاني اللي هو كريمة تاع الشوكولا تاع الكاكاو اللي درناها، هاي ليك في نفس اليان، ما تكثريش عليك الماعن قلت شوكولا حتغطي على هذاك اللون الاصفر ما تخافيش. درناها فيها، طلع زدنا ايضا عليها زوج مغارف تاع شونتيي هكذاك، وطلعناها كريمة، وزدنا درناها في poche à douille باش الخدمة فقط سهل لنا الخدمة من بعد كي نجو نخدمو. الان حضرت كلش امامي في الطابله نتاعي، حضرت كلش امامي، وجبت هاد les biscuits وجبت هاد les verrines اللي نديروهم، هاهم لك الاخر اللي عندي. هذا البسكوي هذا رخيص يتباع 1000 هذا، واذا ما عندكش ما قدرتيش تتحصلي عليه اخدمي بسكوي تاع 7 ملاعق تاع الشوكولا. جبنا les verrines. الان كي تركبي الاخر الكريمات نتاعك كيما تحبي، والطبقات تتحكمي فيهم كيما تحبي، وين اللي ديريها الاولى واللي هي اللي ديريها الثانية. انا تقدري تبداي بالبسكوي، انا بديت بالكريمه هذه، ها هي نفرخها في كامل هاد الكؤوس نتاعي، ومن بعد درت البسكوي. انت تحبي ديري العكس ديري العكس، تبداي بالبسكوي ومن بعد طبقه تاع كريمة، ومن بعد البسكوي، ومن بعد طبقه تاع الكريمة، ديري كيما تحبي. انا هذا اللي جا، هذا اللي درت الكريمة الاولى، من بعد درت شوية بسكوي هكذا، ثم درت الطبقة الثالثة اللي هي الكريمة تاع الشوكولا هكا فرغيها. شفتوا الاخر فقط باش تسهلنا الخدمة، les poches à douille فقط باش تسهلنا الخدمة. من بعد كطبقه اخيرة درنا la crème chantilly. ما تحبيش ديري crème chantilly ما ديريهاش، انا قلت لك نعطيك الفكرة وانت زيدي نقصي كيما تحبي. تقدري ديري glaçage في الاخر في الشوكولا، ولا تقدري تخليها كيما بلا كريمة تاع الشانتيي هكذا كما كنت تشوفوا. ثم الطبقة الاخيرة زينت بهذا ال paquet اللي ما حبش يخلص، راكم شفتوا درت به شحال من التحليات، خليته فقط لتزيين التحليات ودرت به شحال من التحلية وكفاني ها هو. ومن الفوق زوقت بشوية شوية كاوكاو، درت له ملون تاع ال pistache هكذاك وجا بنين. وانتي من الاخر ديري قطع تاع شوكولا، ديري كاكاو هكا، ديري غربلي عليها زعما كاكاو. وصلنا نهاية الفيديو. اختي لو وصلتي معايا حتى لهنا، تنسايش ديري اشتراك، تنسايش ديري j'aime، ونقول لكم تهلاو في رواحتكم، تهلاو في صحتكم، خليكم في امان الله، والى فيديو اخر والى وصفه اخرى. سلام.